السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتنا، مرحبا بكم. اليوم الاثنين 2 جوان، راحت لي la date، الاثنين 2 جوان. في هذا ال live اليوم اللي اخترنا له موضوع الساعة، دائما كالعادة في قناة مالك تيري نجيع، سواء على يوتيوب أو في تيك توك. قناة مالك تيري نجي على يوتيوب هي مالك تيري نجي تيري DZ. كاين قناتين، تلقاو القناة الثانية اللي فيها 29000 والقناة الاولى فيها حوالي 4000. اشتركوا ولا معليش، اشتركوا في القناتين. اما في تيك توك فرانا اليوم على حساب مالك تيري DZ 25 تيري ان جي 25. رانا اليوم في live قلت ناري وهو موضوع الساعه. علاه موضوع الساعه؟ ليس فقط لانه التسريبات هذه بينت هشاشة المنظومة الامن ولا منظومة الامن السيبراني المغربي، ما هيش المرة الاولى بالمناسبه، ولكن التسريبات هذه ايضا عرات واحد النقاط اللي هي سرقه المال العام في المملكة المغربية. لذلك اخوتنا نتمنى انكم تعطيونا زر الاعجاب، في الاخوة في يوتيوب تعطيونا زر الاعجاب وتعطيونا ايضا تعليقاتكم الجيده، والاخوة في تيك توك ايضا او تشاركوا البث ايضا. والاخوة في تيك توك نتمنى انكم تشاركوا البث والاشتراك في قلب الاشتراك هنا، وما تنسوناش من تكبيساتكم، بارك الله فيكم. قلت الموضوع هو موضوع بسيط. ما هو الموضوع هذا؟ نذكره كامل. منذ شهرين، نعم منذ حوالي شهرين، أعلنت مجموعة اسمها جبروت تدعي أنها جزائرية. بالمناسبة لا أحد، محمود اقعد معنا، محمود في تيك توك من فضلك اقعد معنا، الموضوع هذا يهمك مليح مليح وحتستفاد منه ان شاء الله. قلت لا احد يقول باللي مجموعة جزائريه، ما عليناش، هما نسبوا نفسهم للجزائر، ممكن يكونوا ممكن ما يكونوش، ما عليناش، هذا ماهوش مهم. يعني الشيء المهم انه المجموعة هذه استطاعت اختراق بيانات la CNSS، هو صندوق الاشتراكات للناس اللي ما يخدموش غير، يعني الناس اللي ما يخدموش عند القطاع العمومي، الناس اللي تشتغل عند القطاع الخاص. بينوا نحاو تقريبا بيانات قريب 2 مليون مشترك في المملكة المغربية. قلت كنا تطرقنا لهذا الامر، وكنا حتى انه المعلومات هذه موجوده في كثير من المناطق، موجودة في الكثير من القنوات، موجودة مثلا في القناة تاعي على تطبيق تيليجرام. بالمناسبة القناة هي مالك تيري وانجي. بعد ذلك بايام خرجت وسائل الاعلام المغربية وحاولت انها تنفي المزاعم، ولكن كمية المعلومات التي استخرجت من هذاك ما هيش هي تاع الشعب المسكين، الشعب اللي يخدم من اجل قوت يومه، اللي يخدم 3000 درهم و4000 درهم. بالمناسبة انا درت une petite étude، لقيت باللي مثلا في شركة رونو حوالي 50% من الاجراء يتقاضون اجورا اقل من 4000 درهم، نص l'usine يسلك اقل من 4000 درهم. والمعلومات راهي موجودة، يعني اي واحد يحتاجها يقدر يتصل بيا نعطيهم له، اللي يكذبني بطبيعة الحال. لكن كشفت ايضا انه مثلا كاتب الشخصي للملك كان يتقاضى حوالي 1.5 مليون اورو سنويا في بلد فقير، بلد الاجور تاعو متوسط الاجور لا تتعدى 400 اورو. يعني انسان يدي 400 اورو شهريا، وكاينه ناس في نفس البلد تدي حوالي 1,200,000 او 1,500,000 اورو سنويا، اكثر من 120,000 اورو شهريا. لدرجة انه تخيلوا زعماء دول، راني نقول مليح، زعماء دول غربية ما يديوش 120,000 اورو، ما يديوش حتى 60,000، ما يديوش 70,000، ما يديوش 80,000، ما يديوش 60,000، كاين اللي ما يديش 20,000 اورو، بينما كاتب الملك فقط يدي 120,000 اورو شهريا. وفي سنة من 2023 نظن ادى 3 ملايين اورو سنويا، يعني 30 مليون درهم. اللي هي تطيح حوالي 2.5 مليون درهم شهريا، دها في سنة. قلت هذه الأرقام كلها موجودة. خرجت وسائل إعلام مغربية وشككته في الأمر وقالت لا يوجد هناك تسريبات، ما عليناش. لكن تساءلت بعض الأطراف وقالت كيف يعني سهولة التسريبات هذه وسهولة القرصنة. يعني نقول قراصنة يقدروا يكونوا هادو، مجموعة هذه جبروت، ممكن تكون جزائرية، ممكن تكون هندية، ممكن تكون مجموعة هذه جبروت، ممكن تكون جزائرية، ممكن تكون هندية، ممكن تكون مروكية، ممكن تكون هندية، إسرائيلية، ما على بالناش. أنا ماشي نشكك في les informaticiens ولا les gens تاع l'informatique algériens، مانيش نشكك فيهم، ولكن je dis bien، ولكن نقول باللي ماهيش بالضرورة يكونوا جزائريين malgré que نسبوا نفسهم للجزائر. ما عليناش، قلت ماهوش هذا هو المهم. هنا تفاجأ اليوم ببيان وبقناة في تيليجرام نشرت هذه المعلومة، نشرت معلومات جديدة وهي تسريبات تخص المحافظة العقارية. اسمحوا لي دقيقة. تسريبات تخص، نقص برك في الصوت اللي هنا. نعم، تسريبات تخص المحافظة العقارية. سامحوني ن confirmer برك بلي ال live هو مليح في يوتيوب. ممتاز، ال live في اليوتيوب راهو هايل. نروحوا هنا. خويا العياشي نصرف عليك انايا، نصرف عليك نتعب. لنتفاجأ اليوم بالتسريبات هذه، ورانا جايين للتسريبات. وضعوا les fichiers بزاف، وضعت كمية كبيرة، واني قلت الاخوة اللي يحتاجوا التسريبات هذه راني حطيتها لكم في قناة تيليجرام، وانا اشجع على استغلال هذه التسريبات خاصة تاع اليوم. علاه؟ لانه المخزن البداية منين بدات؟ البداية منين جات؟ البداية بدات من هنا. وكالة الانباء الجزائرية، رانا جايين، نصبروا خاوتي رانا جايين. وكالة الانباء الجزائرية، عجبني هذا، قال لك عاجل شاكيرة تعترف بمغربيه الصحراء. اخرج المتنمر اللي بداخله. يعطيك الصحة خويا العزيز. épinglez les modérateurs اللي هنا من فضلكم خاوتي، الا كان لهنا كاش واحد ي épingler لنا خونا هذا اللي قال لنا حكاية شاكيرة. قلت واش اللي وقع؟ تسريبات لصحيفة فرنسية حاولت تقول باللي كاينين ناس مسؤولين في الجزائر حنعاقبهم وحنصادروا لهم ممتلكاتهم. d'accord، ردت عليها وكالة الأنباء الجزائرية، ردت عليها بواش؟ ببيان ناري. ردت عليها ببيان ناري. d'accord، قالت لهم الا كش ما قادرين ديروا ديروا من الاخر. هذا هو ال résumé يا جماعة، الا كش ما قادر دير دير، قادر تجمد لي الاموال المسؤولين دير، واعطيني شكون المسؤولين هادو اللي داو الفلوس. الا كان كنتم من قبل على بالكم باللي كاينين الناس داو سوار الجزائريين لفرنسا فانتم متواطئون، اعطيني شكون الناس هادو واللي قادر ديروا ديروا، انا ما نتهددش. خرجت الصحافة المغربية وخرجت وسائل الاعلام المروكيه الكلبة، اسمحوا لي ماشي المروكيه، المخزنيه الكلبة بنت الكلب. واني قلت لكم ال compte هذا نقول فيه واش نقول، والراجل فيكم يطيح ال compte. خرجت وسائل الاعلام تاع المخزنيه الكلبة بنت الكلب، اسمحوا لي خاوه الجزائريين على الكلام هذا، حطت une liste. الهدف من la liste هذه هو خلق البلبلة في اوسط الجزائريين. سمات ولد شنقريحه، قال لك شفيق شنقريحه، هو مش عايش خلاص في فرنسا. مانيش ندافع عليه يا جماعة والله، بالمناسبة مانيش ندافع عليه لانه يقدر يدافع على نفسه. قلت خرجت وسائل الاعلام واش قالت؟ قالت باللي مروكيه جبدت une liste، ولد سمات ولد تبون وفلان وفلان. علاه؟ باش الشعب زعما، هذا الشعب زعما يقول لك شوف فلان ويسرق، فلان وسراق، فلان ومداير، فهمت؟ المهم حابين نديروا علينا الفوضى، حابين نديروا علينا البلبلة، كاشي مشكل، كاش مشكل. خرجت جات التسريبات هذه، التسريبات هذه، وشوف اللي مست مع الاول، شكون البيانات اللي تحطت. راني نتكلم على البيانات اللي تحطت للعالم. الجماعة اللي بيراطاو الوكالة هذه راهم يقولوا 4 ولا 10، نسيت، تيرا تاع عباك معناها 4 10 تيرا، راك disque dur. هذا اللي عندي انا disque dur هذا فيه 2 تيرا، عندي disque dur واحد اخر ثاني SSD فيه 1 تيرا، ما عنديش خويا، ما نقدرش. المهم قلت خرجت التسريبات. دركا تسقسيني تقول لي يا مالك واش فيها التسريبات هادو؟ نقول لك اخويا بالعقيله اصبر نعطيك التسريبات. الثلاث شخصيات الاولى اللي تحطوا في التسريبات هادو، اسمع مليح، فوزي القجع، قجوعي بارون المخدرات اللي ذكر اسمه في قضية سكوبار الصحراء، بوريطه. بوريطه خاوتي ظهر موش ساهل، اقسم بالله مو ساهل. ورئيس المخابرات المغربية محمد ياسين المنصوري رئيس la DGED. نبداو على بركة الله، نبداو خاوتي. اللي حب يتبع معايا وحب يفهم واش راني نقول، كل المعلومات هذه، كل التسريبات راهي موجودة في قناة تيليجرام مالك-ENG، راهي فيها حوالي 3000 شخص. ادخل خويا للقناة هذه تلقى كلش PDF معدول، بوريطه وحده ولقجع وحده و كيف يسميوه، بوريطه وحده ولقجع وحده. هاي القناة يا جماعة، هاي القناة، d'accord. اللي ما عرفهاش اخوتي هاي la chaîne، هذه هي القناة. روح لهنا برك، اكتب في تيليجرام مالك هكا -ENG، ديروا capture يا جماعة، ديروا capture. اللي موش abonné دير capture، ديروا capture يا جماعة. هذه هي، يلقى كلش محطوط PDF، PDF. ودوك نحكيو. قلت bon المصدر بجماعة مانيش حنكذب عليكم، ما اخترعتهمش انا جبتهم من عند الجماعة هادو les hackers، راهم محطوطين، انا عاودت لميتهم برك. قلت نبداو نقرا واحد البيان، قال لك تعلن جبروت، تعلن اختراق المحافظة العقارية وتسريب الاف الوثائق بعد نحو شهرين من اعلانها عن واحدة من اكبر عمليات الاختراق التي شهدها المغرب، والتي مكنت من الوصول الى معطيات تخص مليوني منخرط في صندوق الوطني للضمان الاجتماعي la CNSS. عادت مجموعة جبروت لتعلن من جديد اليوم الاثنين 2 يونيو عن اختراقها لقاعدة بيانات الوكالة الوطنية للمحافظة العقارية والمسح العقاري والخراطي ANCFCC وتسريب عشرات الالاف من الوثائق. d'accord. وقالت المجموعة التي تعرف عن نفسها على أنها جزائرية في قناتها على تطبيق تيليجرام أن الوثائق المسربة التي تضم وثائق خاصة كشهادة الملكية وعقود البيع والشراء والوثائق بنكية. بوريطة بوريطة attendez، قالها الاخر je vais lui casser la gueule كما قال عتوان العريوات، اصبر راني جيت كبوريطة. بالاضافة الى مجلد قالت فيه المجموعة انه يحتوي على وثائق حساسة خاصة تخص بعض المسؤولين المغاربة الكبار والشخصيات المهمة. وبررت هذه التسريبات bon على انه ياتي كرد مباشر على دعاية كاذبة لوسائل الاعلام المغربية المعادية للجزائر. هما يقولوا جزائريين، انا قلت ما نقدرش نقول باللي جزائريين يا جماعة، ما نعرفهمش، ما نعرفهمش، ما نقدرش نقول باللي جزائريين، هما يقولوا. وذكر انه يذكر انه مباشرة بعد اختراق CNSS سابقا كانت الوكالة الوطنية للمحافظة العقارية والمسح العقاري والخراطي قد قررت انذاك اغلاق منصتها الالكترونية. تسمى لا كان غلقتوها باش ديروا entretien وزادوا جاو هادو حشاوها لكم وطيحوا لكم المنصة. والله يا خاوتي انا هنا نسال، انا هنا نسال. ما هو وين هي الحمايه؟ وين هو الامن السيبراني؟ وين هو جماعة الحماية تاع المواقع هادو؟ وين هو العياشي؟ partager. اني مانيش contre ك العياشي، اقسم بالله ماني contre ك، اني بالعكس انا باش نعت لك. اروح دوك تشوف بوريطه كي مداير شركة لبنتو ب 207 ملايين درهم، 207 ملايين درهم، اقسم بالله تخدم عليها انت وباباك وامك واختك وخاوتك والعائلة كاملة، وانتم في 10 والله ما تلموها حياتكم كامله. جا بوريطه لمها في مدها لبنتو في شركه. نبداو بسم الله. السي بوريطه واش عندنا؟ عندنا لهنا شهاده. قبل ذلك والله خلي الساعه كملوا بهذه الساعة ومن بعد السي بوريطه عندنا الاولى، الشهادة الاولى. واني قلت خاوتي اللي يحتاج هذه المعلومات كامل يروح للقناة تاع التليجرام تاعي، راني عادل لهم PDF. شكرا سي لطيف. ال document الاول بالفرنسيه يتكلم على انه بوريطه اشترى plutôt دار شركة la société ماريتا immobilier. وهذه la société ماريتا immobilier، دوك نعاودوا نرجعوا les salaires يا جماعه. هذا الملف ما نقدروش نسكتوا عليه، هذا لازم نرجعوا الملف ونشوفوا les salaires تاع الملفات هادو. نرجعوا لل dossier تاع ال CNSS. شفاو مليح خاوتي، هذا لازمنا نرجعوا لل dossier تاع ال CNSS. قلت سي بوريطا créa شركة لبنتو في 20 ماي 2021، d'accord؟ فيها هو fils de عبد السلام. هنا نحط لكم بعض الوثائق. دقيقة، تخاف يهبطوا لنا ال live. هذا بوريطو برويطه، هذا برويطه. les documents هادو يا جماعة ما نقدرش نحطهم بزاف parce que يطيحوا لنا ال live. هذا برويطه، هذا شفاو مليح، نحط لكم les documents تاعو. les images يا جماعة كاينين في ال groupe تاع التليجرام، هادو كاينين في ال groupe تاع التليجرام. ديروا capture d'écran. اللي ما عندوش la chaîne نعاود نحط له la chaîne. هاي la chaîne يا جماعة تاع التليجرام. الناس اللي ما عندهاش la chaîne تاع التليجرام ها هي، يرجع يلقى فيها كلشي. قلت السي بوريطه، وهنا نرجعوا، مانيش باش نطيحوه بالسيد ولكن نرجعوا. شا سميتك عمي بوريطه؟ صحيت، c'est bon. السي بوريطه ابن عبد السلام بن محمد، المولود في 27/5/1969، ابن السيدة فاطمة بنت عبد السلام. العنوان قطاع 23 bloc haut villa numéro 5 زنقة الزئبق حي الرياض الرباط. d'accord. هذه المعلومة اللي منعتها لكم قبيل اللي فيها تصويرته نفسها المعلومات اللي محطوطة وين؟ محطوطة في ال document تاع عقد تأسيس الشركة. ها سي بوريطة مؤسس شركة ناصر بوريطة بالشراكة في واش؟ في قطعة أرض، مدي plutôt قطعة أرض فيها 200 متر مربع في أكدال الرياض. ما على باليش البلاصة دي، ما نعرفهاش. أكدال الرياض. هذا ال document الأول. document ثاني أنا جايين عنده بوريطة. والله هذا ماهوش ساهل يا جماعة، بوريطة والله مو ساهل. ال document الثاني تاع بوريطة، ثاني تاع تأسيس شركة في 16 أكتوبر 2023، أسسها لمن؟ لريطارين بوريطة. ريطارين بوريطة. شكون ريطارين بوريطة هذه؟ هي اختنا هذه. خوتنا هذه بنت بوريطه زايدة في 2001، اسس لها شركه. بقداه راس مال الشركة هذه؟ قداه خاوتي؟ اعطيوني chiffre، بكم تتوقعوا يكون راس مال تاع الشركة هذه اللي اسسها بوريطه لبنته؟ اسسها لها في 2023، وهي وش من عام زايده؟ هي زايدة غير مسكينه، ناس ملاح، زايدة غير في 2001 مسكينه. برك برك. هيا عطيوني يا جماعة، قداه اسسها لهم؟ بالمناسبة مأسسه بيناتهم في زوج. شحال؟ مليار. مؤسسة ب 207 مليون، اسمع مليح، 207 مليون درهم. D'accord؟ هنا نعاودو نرجعو للتذكير. خونا بدر العيدودي، بالمناسبة نوجه له تحية، سي بدر الدين العيدودي. شوف خويا العزيز، شفت خويا العياشي كي نقول لك انت ضحية، اقسم بالله ضحية. يحشيو لك يقولوا لك مول المقص، مول المقص، او جا مول المقص. واش دار مول المقص؟ ما دار والو مول المقص. علاه ما دار والو مول المقص؟ Parce que ما يقد يدير والو. الا كان كذبني قال له مول المقص. شوف خويا العياشي برك، انا انسان ناس ملاح. هذه اليوم خاوتي، هذه اليوم 24 ساعة بعد انه بعد ما جات عندهم l'Angleterre وخورتهم 24 ساعة. شوف ايش قال لهم: المغرب يدين ادراج فقره متحيزه ضمن تقرير مجلس الامن حول الصحراء. ما قدروش يقولوا الغربية، لانه المجلس الامن بحضور بريطانيا وفرنسا والولايات المتحدة الامريكية قال لهم شي، قال لهم؟ قال لهم لازم نلقاو حل من اجل تقرير المصير. شتا العياشي، pardon، شتا العياشي، علاه نقول لك الحالة الحقيقية والحالة اللي يقولوها لك في الاعلام تاعك مش كيف كيف. تيحشيو لك برك مسكين، يحشيو لك، je dis bien يحشيو لك. الطفلة راهي عندها في شوف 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 معايا، وزير الخارجية ناصر بوريطه ينشئ شركة لابنته البالغة من العمر 24 سنة براس مال 207 مليون درهم. ال fichier راهو يحكي، التسريب راهو يحكي، ها هو التسريب راهو قدامي. الشركة واش اسمها؟ اسمها ماريتا ايموبيليي. الشركة اسمها ماريتا ايموبيليي، دارها السي مول المقص كيما تقولوا له، ولا كيما يقولوا المخزن، ونهار كامل ما يقول لك الصحراء، واه ديرنا الصحراء. وانا نقول السيد علاه ي résister، علاه يسمع في الكلام هذاك، علاه يدخل الانتخابات contre الجزائر في نيابة الاتحاد الافريقي في المفوضية الافريقية، يخسر وم résister. وعلاه زاد دخل في مجلس السلم والامن، خسر. علاه يتحمل، علاه يطلع، علاه يسبوه الناس على جال الكيان الصهيوني. والسيد normal، هو السيد مدي شركة تاع 20 مليون. ها هي خويا، مانيش انا، ها حبيت كذبتني انا، كذبتني، قلت مالك ويكذب، مالك وكذاب وجاب تسريبات غلطه. عباك باللي، عباك بقداه شرا العقار، عباك بقداه شرا في المروك، بقداه شرا العقار في 2023 2022. وانا جايين لها العقارات، انا جايين لهم، هذه من الشركات اللي هضرت عليهم. شوف خويا، بوريطه تجاوزت معاملاته المالية 1.6 مليون دولار، 16 مليون درهم في عام واحد. 22 23 16 مليون اورو في الوقت اللي كنتوا 16 مليون درهم في الوقت انتم اللي راكو جيعانين، في الوقت اللي راكو طاحنكم الشر، 16 مليون درهم في الوقت اللي الناس ضربهم تاع الحوز، زلزال الحوز. زلزال الحوز وقتها ضرب يا جماعة، ضرب في 2023، ضرب في 2023. الناس ما سكنوش تاع الحوز parce que بوريطه هز الصوارد من الناس اللي داو الصوارد وراحوا شراو العقار. ها هو خويا، ها مانيش انا. نروحوا لل deuxième fichier تاع الشركات، كانش غير شركة واحدة. بوريطه قاوي المكان. المكان. هذا خاوتي قدامي fichier فيه 10، ما نقدرش، لازمني نعت لكم انا، لازمني نعت لكم، لازمني نعت لكم انايا. ال problème c'est que ال compte الاخر مضروب. واش من compte نطلعوا به دركا؟ طلعوا بال compte 3. ما نقدرش ما نعت لكمش انا، ما نقدرش ما نعتش لخاوتي. دقيقة برك، هذا هو ولا لا؟ هذا هو. نطلعوا بال compte هذا، نطلع معاكم خاوتي، انا خوكم نشتيكم. هنا نطلع. بارطاجيونا ال live خاوتنا، بارطاجيو ال live. هذا c'est un live اللي لازم يتشاف. ايه راني قافل ال guest هذيك ما قدرتش نطلع. خاوتي تحية ليكم كامل، كابيلي، هشام، لطفي، خاوتنا كامل اللي خرجوا لي هما الاولين نقبل لازمني خاوتي سمحوا لي، انا خوكم ناس ملاح. وال compte هذا ضربوا على روحكم، ال compte هذا اضربوا على روحكم. ها ما تابونيوش يا جماعة، هذا normal، هذا compte حاشاكم كلب. بسم الله، انا نكبر. شوفوا نعت لكم les fichiers، نبداكم الساعة بهذا. شوفوا خاوتنا هنا باش واحد ما يكذب عليكم. هاي ماريتا immobilier صار تاع شكون؟ شكون اللي فيها؟ فيها شكون؟ قراو لي لهنا. ناصر بوريطه fils de عبد السلام et فاطمة، ministre واش؟ ministre واش؟ ministre des affaires étrangères. D'accord. واش الفايدة؟ واش مليح هكا كي يكون عندك un compte deuxième هكا وتبدا تنعت فيه لخاوتك العياشه. D'accord. ناصر بوريطه هاي l'adresse تاعو. لمن الشركة؟ Agissant en nom personnel en qualité de mandataire spécial de ses filles. شكون اللي ses filles؟ ريما، ها ريتا ريما بوريطه، fille de ناصر et لالا ام كلثوم، وزيدوا شيوا مريم بوريطه. ها شفتوا خاوتي ولا ما شفتوش؟ الا ما شفتوش نعاود لكم خاوتي، قولوا لي خوكم انا شفتوا ولا ما شفتوش، نعاود لكم ولا لا؟ المشرفين بلا عقيله برك على فتان حياة السيلو، نعاود لكم ولا لا؟ شفنا. عجبوني كي يقولوا لي شفنا. D'accord. هذا ال contrat الاول. دركا نرجعوا للتغريده تاع السي بدر الدين العيدودي. هذا المكان اسمه، استنى تشوف هنا نحطوه باش تجي stable. Contrat de vente définitif. وش هي؟ Le 27 et le 28 ماي 2024. تفضل خويا، تفضل خويا. جماعة من فضلكم خاوتي اللي يديروا les captures، من فضلكم ديروا l'extrait هذا، ديروا l'extrait هذا. هذا عقد تاع تاسيس الشركة. راس مال الشركة جماعة، ها هو راس المال الشركة، ها هو راس مال الشركة شحال؟ 207 مليون و100 الف، ها 207 مليون، 207 مليون درهم marocain، 207 مليون درهم. شحال هاد 207 مليون درهم هذه بالدولار؟ هي 220.7 مليون، 20.7 مليون دولار. D'accord. تاع من الشركة هذه؟ مسيو ناصر بوريطه. ها ناصر بوريطه لمن؟ Ses demoiselles ريما ريطا بوريطه ومريم بوريطه. السؤال يا البرتوشي الكلب اللي جيت سينياليني، منين بوريطه جاب ال 20 مليون دولار هذه؟ منين جابها؟ شوف واحد ما يقول لي، واحد ما شوف منين جابها. احنا كانوا عندنا ناس سرقونا صح، على بالنا بهم وعلى بالنا، ورانا نحوسوا ورانا في صراع مع فرنسا. من بين الدول اللي سرقوا داو لها المقدرات الجزائرية هي فرنسا، رانا في صراع معهم. حبيتوا ديروا البلبلة، لاقي على روحك. شتا هذيك تاع لاقي حامي على روحك، حامي على روحك. اعطوني ما هو مصدر ال20 مليون دولار اللي دار بها بوريطه تاسيس الشركة هذه. هاهي، واحد ما يكذب عليك، واحد ما يكذب عليك. هاي ها هو الرقم، ها هو الرقم، ها هو الرقم، ها هو الرقم. اعطيني خويا، اعطيني. ها هو le document. ها حبيت خويا كذبتني وقلت بلي ال document truqué، روح la chaîne تيليجرام خويا تلقاه، روح لقناتي في التيليجرام تلقاه PDF واضح مقارو سهل. اعطيونا منين جاب بوريطه الفلوس هادو، ما تعطينيش لي انا. خمم مع روحك انت قبل ما يجيو يكذبوا عليك يقولوا لك الجزائر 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 الجزائر. خمم على روحك، قول منين جاو لي الوحيد هادو. خاوتنا من فضلكم بارطاجيونا ال live من فضلكم، واعطيونا التكبيس من فضلكم، من فضلكم تكبيس، واللي قادر يشارك لنا في قلب الاشتراك الفوق يشترك لنا من فضلكم. ما تبعتوا ورد ما دونات، قلب الاشتراك الاخوة في تيك توك وفي يوتيوب ايضا بارطاجيونا ال live لانه مواضيع جد مهمة. هادو من الناس اللي يكذبوا على الجزائريين ويقولوا لهم فلان وفلان سرقوا، شوفوا فرنسا حد saisie تاع شفيق شنقريحه وحد saisie تاع، شفت ها المكان، ها اسم الشركة، ها vente totale immobilière d'un bien soumis au régime de la copropriété. ها vente totale. ها خاصنا نديرو هادي، نلونها لكم هادي، نتوما على بالي تشتيو نتوما تشتيو كي نلونو لكم surligné. ها vente totale immobilière d'un bien soumis au régime de copropriété, d'accord. Par la présente vente, par les présents, le vendeur واش دار le vendeur؟ باعها شركة المكان Waterfront. ها c'est bon. ها ناصر بوريطة، مسيو ناصر بوريطة، mademoiselle ريتا ريما بوريطة et mademoiselle مريم بوريطة composant، ها واش مداير composant autre part ici présent et qui accepte acquérir dans les بوريطة la totalité وهادو مدين la moitié. بارطاجيونا ال live خوتنا، بارطاجيونا ال live. يلا يا خويا العياشي. يلا خويا العياشي. هاي كذبتني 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 ولا ما كذبتنيش؟ منين جاب بوريطه 207 مليون درهم؟ قداه نتوما راكو 37، كل واحد فيكم نحالو خمسة، نحالو 4.5 دراهم هكا، طفل يزيد نحيلو 4.5 دراهم. منين جابها؟ هاي نزيدو نوليو لكم حاجة اخرى. يا خاوتي نزيد نعطيكم تسريب واحد اخر ولا مازال؟ اكتفينا بهذا ونزيدو نروح لتسريب واحد اخر. واش قلتو خاوتي؟ التسريبات هادو كاملة راهم كاينين في la chaîne تيليجرام. Bon نتوما حتكذبوني العياشه، حتقولوا لي ما كانش منها. انا مسمح في ال compte هذا، اقسم بالله غير نسمح فيه، والله العظيم غير نسمح فيه. يلا كذبتوني. هاي المعلومات الشخصية تاع بنت بوريطه، هاي هذه مريم، ها بنت بوريطه بن ناصر بن عبد السلام، قلت لكم قبيل ولدو عبد السلام ولا لا كلتهم. ها هذه الاولى. خاوتي ما تابونيونيش في ال compte هذا، normal ما عنديش مشكل باش نتفاهموا برك. ماني هاي بنتو ال deuxième، ها امضاء عبد اللطيف الحموشي، هاي بنتو ال deuxième غيثاريم، انا قريتها ريطه غيثاريم. هاي وين تسكن؟ يسكنوا، قلنا يسكنوا فيها في زنقة ما نعرف كيفاه قطاعها. انا ندير بيك ال live خويا العياش، اوف خويا البرتوشي اللي تجي تسينيالي لي، على بالك باللي كون ما سينياليتليش ال compte الكبير، ال compte الكبير كون ما سينياليتوش، على بالك باللي مع الموضوع هذا ما نتناولوش بالطريقة هذه. بصح كي عدت انت كلب بن كلب يا البرتوشي، ماشي العياشي، يا البرتوشي انت كلب بن كلب. فزد لك العالم، فزد لك ال moral. انت اللي حاصل، انت اللي حاصل على جال شوية رغيف، حاصل على شوية رغيف جا داهم لك بوريطه، انت نهار كامل تتشكي، العيد نحاوه لك داهم بوريطه. اني جايك، مازالوا لا مازالوا. درك نشوفوا على السي بوريطه، السي بوريطه ثاني شاري الاراضي، السي بوريطه تقدر له انت يدي 20 مليون، عنده 20 مليون درهم وما يدير والو. ايه bon هذه ثاني تاعو، هذه ثاني تاعو خابرك. نيو تافورت انفست ندير ثاني شركة اخرى براس مال 200,000 درهم. هذا toujours ناصر بوريطه، والله دار موش ساهل يا جماعة، والله دار موش ساهل. ومداير شركة اخرى، bon هذا نفسه ال même document. نفسه le document. نروحوا دركا لشكون؟ لما نروحوا؟ نروحوا للقجع. القجع تاجر المخدرات، القجع تاني ماهوش ساهل، القجع ماهوش ساهل، الجوعي ماهوش ساهل يا جماعة. يلا نبداو. اسمحوا لي نقفل كلش، نقفل كلش ونروحوا الجوعي. فهمت؟ bon les documents تاع بوريطه الاخرين يا جماعة موجودين، ما حبيتش نزيد نطرق لهم بزاف باش ما يطولناش ال live، ولكن كاين بوريطه عندكم ما تحكيو عليه. نروحوا لتاجر المخدرات. شكون؟ القجع. هو القجع نهار كامل ويحارب في الجزائر، يشري في les arbitres، يشري في الاخر، وما فرحانين. القجع السي القجع procuration. واش دار في ال procuration هادي؟ مدام ليلى حمودي بوي location. لا هدى. هادي التصويره تاع هادو les documents تاع مرتو اللي شرا بهم les documents، شرا بهم حوايج مانيش حاب نحطهم. انا ولينا لهنا. مسيو محمد نوفل بناني titulaire d'une carte d'identité tatati tatata agissant au nom du compte nom et comme mandataire de. وفا Immobilier. ها هو دار؟ باعوا لمن؟ فوزي لقجع. كبر تشوف، كبر تشوف. سي غردم مرحبا بك. ها باعوا لمن؟ للسي فوزي لقجع. السي فوزي لقجع شرى دار ب 414,000 درهم. هذه الاولى. بارك الله فيك سي غردم. هادو les deux comptes، les coordonnées كامل هام عندنا هنا. Bon هادي قلنا تاع مرتو ما عندنا ما نديرو بها، les données تاع مرتو. وهادو نعاودو نرجعو لل fichier الاخر تاع فوزي لقجع، وهادو كامل كاينين يا جماعة. D'accord، هذا واش خلصنا؟ هادي خلصنا مع فوزي لقجع. يبقى لنا الشخص الاخير اليوم في السهرة. الشخص الاخير في السهرة اليوم شكون هو الشخص الاخير؟ رئيس المخابرات la DGED، رئيس la DGED في المروك. ناري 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 ناري، واش عنده شركات، واش عنده des biens immobiliers. نبداو وغادي تشوكاو. شوفوا يا جماعة، نعطيكم في يديكم دقيقة، شربوا ميها. D'accord. العياشي خويا روح شرب ما، روح شرب ميها والسعفه parce que حتزيد تشوكا. البرتوشي الكلب بن كلب اللي دال signaler فيا في ال compte الاخر، البرتوشي الكلب بن كلب روح دير حاجة parce que دوك نشوكيك. العياشي خويا روح شرب الماء، شرب الماء normal بعقلك. خويا المغربي الحر واش حنقول لك؟ روحو محمد ياسين منصوري. محمد ياسين منصوري واش عنده واش عنده واش عنده واش عنده؟ بارطاجيونا ال live خاوتنا من فضلكم، من فضلكم بارطاجيونا ال live. واللي يحتاج هادو يا جماعة les données هادو كامل اللي يحتاجهم يروح la chaîne تيليجرام يا جماعة، مالك-ONG، يلقى فيها les fichiers هادو كامل. يا سيدي نبداو بمحمد ياسين المنصوري. Le 15 جوان دار شركة ب 100,000 درهم. D'accord. زيد هذه لازمني نعتها لكم لانها عنصر مهم في الحكاية. خالتي فاطمة، وهذا ال compte الكلاب يا العياشه الكلاب اللي ضلوا تسينياليوني مسمح فيه. هذه اسمحي لي اختي، انت بنت منصوري sinon ما نحطكش. هذه بنت شكون؟ بنت خديجة منصوري. خديجة منصوري المزداده وقتها زايدة في 2000، في 2001. شفاوه هاي la carte مسنيه من عند عبد اللطيف الحموشي. شفاو مليح la carte حي الا كان راكم مكذبين. بنت محمد ياسين بن عبد الرحمن وامل بنت عبد الله. ها وين يسكن كيلومتر 13 تجزئه مدنية شارع محمد السادس السويسي. هذا بدا ما ماتش بديتو تسميو عليه الاحياء بعدا. هذا ما ماتش بديتو تسميو عليه الاحياء. محمد شارع محمد السادس يخليوه يموت يا صحيبي، خليوه يموت وديروا شارع محمد السادس. هذا مازال ما ماتش بديتو تسميو عليه الشوارع بعدا. والله العظيم. هاي هادو هما المعلومات. دركا هادي واش دخلها في الحكاية؟ هادي الشركة اللي تاسست باسمها، الشركة اللي كنا نحكيو عليها تاسست باسمها. عندنا عامل مهم ايضا، مسيو محمد ياسين منصوري بن عبد الرحمن طاطاتي طاطاطا demeurant. هاي كيفاه مسيو عنده تاني شركة اخرى. D'accord، شركة اخرى. الشركة هذه بصح تاع واه، تاع فلاحة. خويا العياشي تفرج معايا. شت علاه انت ما عندكش الماكله؟ شت علاه عندك انت كلشي صدروه لك؟ هاو l'article 2: l'objet: la société a pour objet, soit pour son compte, soit pour le compte des tiers، اسمع مليح، l'exploitation agricole, implantation de caroubiers ou tout arbre fruitier. نزيد برك ندير في ال zoom هكا شوية باش نقدر نقرا. راك تسمع خاوتي؟ Est-ce que c'est lisible, oui ou non? قولوا لي برك لي، واضحة نعم ام لا؟ واضحة نعم ام لا خاوتي؟ Signal ايه راه يقودوا signal. انت اللي قاعد تقول signal signal، جيب اختك تسينيالي معاك، d'accord؟ جيب اختك تسينيالي، استنى تشوف، بلوكيك طول. ما بالكش باللي راني مسلك الفلوس عليه ال compte هذا. جيب اختك تسينيالي دوك تسينيالي. بارطاجيونا ال live خاوتنا وتكبيس. اجماعه ما لحقناش 200 mille، اجماعه ما لحقناش 200 mille. راكو تشوفوا العياشه راهم يقولوا لهم نسينياليو، ما لحقناش. راك تشوف هاد الحاجه؟ شوف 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 شوف، الشركة هذه على بالك كيدير شركة كيما هذه فيها les articles هادو كامل، على بالك خويا باللي كلشي يعود يديه هو، يمانيبيلي كلشي. Des fermes, exploitation des fermes. فاقوا كامل باللي الماكلة في المروك تخدم. بارطاجيونا اخوتنا، التكبيس وال partage، التكبيس وال partage، واللي يقدر يشترك في قلب الاشتراك يشترك. شوف ها تاع شكون، تاع شكون، تاع شكون اخوتي، تاع شكون، تاع شكون؟ محمد ياسين المنصوري. محمد ياسين المنصوري قائد المخابرات داير لهم شركه. شتي يا العياشي علاه كي نقول لك انت باللي الماكلة ماكش قادر تلحق لكرشك من هادو؟ مع العلم حنا مثلا القانون الجزائري يمنع الشيء هذا، يمنع انك تكون مسؤول ولا موظف وتدير شركه، فهمت؟ خلينا نزيدو نشوفوا حاجة اخرى، نزيدو نشوفوا خويا ايش تشوف. هاو شو هذا؟ احمد، maître احمد الوزاني، maître notaire رباط. زيد خديجه، شفاو على la carte اللي كنا نحكيو عليها تاع خديجة خديجة المنصوري، خديجة منصوري، fille de محمد ياسين et امال، étudiante، étudiante خويا، دار لها شركه، دار لها شركة خويا العزيز، دار لها شركة هي وجماعه، هي وخواتها، هي وخاوتها. شتي يا الكلب اللي جاي تقول له signal يا جماعه؟ شفت يا الكلب اللي جاي تقول له signal يا جماعه؟ شفت المنصوري قاد شغل لولادو، قاد امورو، نهار كامل يجي يبعثك انت سب الجزائر، سب تاريخ، سب الامير عبد القادر، سب الشهداء، روح روح سب الشهداء. حتى هي الكلب هو يدير في les affaires لولادو، ومن بعد تقعد تطلب يا الكلب، تجي تسينيالي مالك وتجي تسب الامير عبد القادر وتجي تسب الشهداء. شت نزيد نعطيكم اخوتي. Les apports، نحط لكم les apports يا جماعة الشركة هذه الاخرى. هاو راس مال الشركة الاخرى، ها كيف مقسومين، هام apport، هام شكون المساهمين. شوف برك، شوف برك يا الكلب، دار لهم شركات بين بعضهم كامل. مرجانة منصوري، كنزة منصوري، يونس منصوري، عبد الرحمن منصوري، مادموزيل خديجة منصوري، وهاجر منصوري. هام les parts تاعهم، هام les parts تاعهم في الشركة. Le siège، ها هو le siège، ها هو le siège. زيد l'objet، l'objet شوفوا خويا، شوف خويا l'objet تاع الشركه. انا ما نحشمش اليوم يا جماعه، سمحوا لي راني تخليت عن الحشمة اليوم. شوف l'objet تاع الشركه، قرا معايا هنا: la société a pour objet l'acquisition de toute propriété immobilière en vue de l'habitation principale ou de la location. فهمت خويا؟ داخلين هاك سوق العقار. شفت علاه يريبوا لك في الديار؟ شفت علاه يقولوا لك ريبوا في الدار الفلانية والدار الفلانيه؟ شفت علاه؟ شفت علاه الاحياء درك داخلين هالك ريب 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 ودي يعطيه 3000 درهم ويخرج يكري؟ شفت علاه؟ كامل مدايرين شركات immobilier، كامل كامل sans exception. هادو تحطوا ثلاثة برك، اللقجع والمنصوري وبوريطه اللي ظهر موش ساهل اخاوتي. كامل مدايرين شركات عقاريه. dégagez. بعدا يجي ويقول لك des promoteurs immobiliers، البلاصة تاع الفقراء هذه ديوها بالدينار الرمزي وبيعوا، طلع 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 طلع. بعدا يجي الكلب، الكلب بن كلب البرتوشي، الكلب يجي signaler مالك ويجي يقول يسب الامير عبد القادر ويجي يسب الشهداء. شفت؟ Et plus généralement toutes les opérations de rattachement à cet objet. شفت؟ شفت يا الكلب؟ شفت يا الكلب؟ الكلب كي نقول لك انبعتين كي باش تسب الجزائر ويتيهوا فيك. شفت كي نقولوا باللي المغرب، المخزن ماشي المغرب، المخزن التصدير الازمة تاعو الداخلية والهاء الشعب راهو يدير لهم في البعبع. الجزائر الجزائر الجزائر. شفت؟ نروحوا كاينين les documents بزاف. C'est vrai انا تعبت شوية mais كاينين les documents بزاف. دركا نوليو للسكنه، نوليو للسكنه. السي ياسين المنصوري الله يبارك شرا ارض، واش لا شرا وين؟ في مراكش. شرا في مراكش. العقار هذا العقد البرتوشي الكلب. شوف قيمة العقد، استنى تشوف، استنى تشوف هذا وش هو. من قبل عقد بيع عقار من قبل السيد الحسن آيت أصحى بن ميمون وعائشة والسيد هذا محمد، يعني الإخوة السي الحسن والسي محمد آيت أصحى ابن ميمون وعائشة باعوا لمن؟ لفائدة السيد محمد ياسين المنصوري ابن عبد الرحمن ومالكة. ها محمد ياسين المنصوري ها هو 13 تجزئات مدنية شارع محمد السادس السويسي. محمد السويسي، هما كاتبين هنا السويسي ولكن هي محمد السادس تاع قبيل. بعد باعوا له واش؟ باعوا له عقار. بقداه قيمة العقار؟ 7 ملايين درهم. شوف يا العياشي يا الكلب، شرا دار 7 ملايين درهم في مراكش. يا العياشي يا الكلب انت اقسم بالله ب 30,000 درهم ما تقدر تشري. ما فهمشي العياشي خويا العياشي اسمح لي، يا البرتوشي الكلب والله ما تقدر تشريه. هل انا غلطت درك؟ هل انا غلطت؟ نزيدوا ولا نحبسوا يا جماعة؟ خوتنا نزيدوا ولا نحبسوا؟ نزيدوا ولا نحبسوا؟ نزيدوا بيلو ولا نحبسوا؟ نزيدوها. زيد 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 مالك زيد. لحقوها لنا جماعة ال 250,000 بارك الله فيكم. من فضلكم وانا اخوكم برك، من فضلكم عاودوا تكليكيو هنا عندي، تكليكيو هنا عندي. دوك نزيدو، دوك هنا نزيدو. من فضلكم 250,000 لحقوا. اني حنزيد، دوك نزيد، مازال كاين الزيادة، كاين الزيادة، دوك نزيدو. والله يا خاوتي والله غير الاخوة في مراكش والله غير ماني contre كم. بصح يا جماعة علاه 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 يبعثوا فيكم باش تسبوا الجزائر؟ علاه؟ علاه؟ روح ابعث فلان فلان، روحوا سبوا، قولوا الجزائر، قولوا سبوا الجزائر، سبوا الامير عبد القادر. شفت خي؟ شفتوا كامل مدايرين شركات لولادهم يا جماعة. فكرني خونا من فضلكم يا جماعة، نلحقوا يا جماعة نقدروا نلحقوا 50,000 يا جماعة، نقدروا نلحقوا شوية partage من فضلكم، نلحقوا 250,000. واللي عنده ما يبعثليش ورد يا جماعة، ما يبعثنيش. ال live تاع اليوم ما يحتاجش الورد، يحتاج قلوب الاشتراك. من فضلكم اللي يقدر يشاركنا في قلب الاشتراك. نزيدو نروحوا لوحده اخرى تاع ياسين منصوري. نروحوا لياسين منصوري، عندنا ياسين المنصوري، كاين ياسين المنصوري، ياسين المنصوري اللي شاري العملاء والخونه الكلاب اللي ضلوا يسبوا في الجزائر، امثال انوار مالك وهذاك تاع هشام عبود. شت علاه شاريين الناس؟ شاريين الناس باش انت يا البرتوشي الكلب تجي تسينيالي. المهم قلنا كاين un bien واحد اخر، كاين عقد واحد اخر تاع ياسين المنصوري. Bon، هذا محرر باللغة الفرنسيه. Désignation: la totalité de la propriété Medina lot 11 situé à Rabat route الاخر consistant en terrain. شرا terrain، d'accord، شرا un lot. دوكا نروحو le coût، قداه le prix، قداه le prix. لا اله الا الله محمد رسول الله. ما تنساوش يا جماعة نلحقوا من فضلكم نلحقوا ال50. ما كبسوا لنا يا جماعه، من فضلكم كبسوا لنا، والله غير العياشه هنا، كبسوا لنا من فضلكم، نلحقوا ال50,000 يا جماعه، نلحقوا ال50,000. هذا وش هو؟ عقد جديد هذا في ال22. قداش شرا جماعة الدار هذيك تاع الدار تاع مراكش يا جماعة، اللي شراها من عند الاخوة الحسن ومحمد ايت صحة ايت اصحى، قداش شراها يا جماعة؟ قداش شراها؟ هيا قداش شراها اللي كانوا متبعينا في ال live؟ 7 مليون، 7 مليون، واش 7 millions de dirhams، 7 ملايين درهم يا جماعة. 7 جماعة، على بالكم واش معناها 7 ملايين درهم يا جماعة؟ والله ما على بالكمش، على بالكم ولا ما على بالكمش؟ راهي قريب 11 مليار سنتيم. راجل اللي يخدم في المخابرات شرب 11 مليار سنتيم، d'accord. دوك نزيدو نشوفو تاني شرا تاني في الرباط. واش يسلك هذا خاوتي؟ قداه يسلك هذا باش يشري دار ب 11 مليار من هيه و 11 مليار لهيه ويدير شركة لولادو وعايش في un train de vie de luxe؟ معليش، هذه وش هي؟ محمد ياسين المنصوري fonctionnaire خويا، دايرينو fonctionnaire، d'accord. La date، l'adresse وش هو؟ Toujours هاي Rabat kilomètre 13 lotissement مدينة avenue محمد السادس سويسي. ها هو، هاي la date de naissance تاعو تاع المنصوري، زايد في 62. المهم شرا دار، d'accord. شحال le prix؟ هاو le prix شحال خويا الجزائري؟ شحال خويا الجزائري اللي قاعد تشوف مليح؟ 7 ملايين درهم. هي تاني 7 ملايين درهم، دار في مراكش وفي الرباط، يشري غير بسبب 10 ملاير، يشري غير ب 11 مليار plutôt. سيد خونا والله ما راح راني حكيت لك بسومه البنكه، ما حكيتش بسومه اللي يقولوا هما ال cours non officiel تاع ال square. شوف خويا، 7 millions 38,750 درهم. ها وقتاه شراها؟ شراها le 17 نوفمبر 2022. وهذه وقتاه شراها؟ وقتاه شراها هذه؟ شراها في 27 ديسمبر. يعني سبحان الله، في ديسمبر، في le 27 ديسمبر شرا دار في مراكش ب 7 ملايين درهم، وقبلها بايام في 17 نوفمبر، قبلها ب 40 يوم، شرا دار ب 7 ملايين درهم. انت صاحبي هادو 7 ملايين درهم تطيع عليهم السماء والله. شرا دار سبحان الله في اقل من شهرين، في اقل من 45 يوم شرا زوج ديار بقيمة اجمالية تتجاوز 14 مليون درهم في اقل في من قده. اقل من 45 يوم. ويجي العياشي البرتوشي الكلب بن كلب يجي يسينيالي ويسب الامير عبد القادر. دراهم الشعب المغربي المسكين، في قال لك في وقت كورونا، نعم كي كان الشعب مطحون تاع في وقت كورونا كانوا هما يشريو ادي الفلوس ودير، وجي يقول لهم الجزائر غتقسم لنا بلادنا. جو بارك الله فيك، او الجزائر غتقسم لنا بلادنا. قول له الجزائر غتقسم لنا بلادنا. روح سبلوا الامير عبد القادر، روح سبلوا الشهداء، روح سبلوا قول له الجماجم، oui قول له الجماجم، خرجوا في الاعلام تاعكم سبوا. هذه لازم نهبط عليها، نكبر عليها الكاميرا عندي هذه. روح سبلوا الشهداء، روح سبلوا الامير عبد القادر، قول له روحوا خونوا الامير عبد القادر. يجي الاخر يقول له كيف نخونوا الامير عبد القادر؟ راجل مشهود له في العالم، عنده الاوسمه، عنده الامريكان مسمي عليه مدينة كاملة اسمها القادر، كيف ندير عليه؟ وش بيك انت؟ السيد ما خسرش مع فرنسا، كان روح سبوا خونوه برك، خونوه باش الجزائريين يرجعوا يفتحوا شوية من الملوك ديالنا، والمراركه يقعدوا يديروا حنا الشعب ديالنا هذا الشعب الغاشي هذا يقعد يسب. شفت خويا، هو يشري في اقل من 45 يوم، اقل من 45 يوم زوج عقارين بقيمة تتجاوز 14 مليون درهم. بوريطه دار شركة على بالك بقداه 207 ملايين درهم، دارها لمن؟ لبناتهم. شفت خويا العزيز، وانت يبعثوا فيك تسب الجزائر. بارطاجيو لي ال live يا جماعة، بارطاجيو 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 جماعة. راني jamais هضرت في ال live تاعي كيما اليوم، سمحوا لي، راني مولف نهضر سويعه. نزيدو ولا ما نزيدوش خوتي الجزائريين؟ نزيدو ولا ما نزيدوش؟ يلاه نزيدو ولا ما نزيدوش؟ كاين جاو، كاين مازال نزيد. الحمد لله. نزيدو نروحو في شي واحد اخر. هذا هو شفناه. عقد بيع ارض فلاحية. على بالك قاوي، اقسم بالله غير المنصوري قاوي في عام في 2022 قعر الدنيا. السيد محمد كريم الشرقاوي، السيدة سناء الشرقاوي، السيدة خوله الشرقاوي، لفائدة شركة بزو، شركة مدنية عقارية. مجموع الملك المسمى ملك اسماعيل وعلال، موضوع لرسم العقاري. bon هادو الشركة لمن؟ شركة بزو. تاع من الشركة هذه؟ شركة تاع شكون؟ شركة تاع محمد ياسين المنصوري. d'accord. اها، وشراو الشركة هذه بشحال؟ تكاليف والشروط. الثمن اقسم بربي العظيم غير المنصوري قاوي، قاوي في العقار، قاوي في كلش. جماعة نوصلوا 300,000 جماعة، ما نحبسوش. راني نهبط exprès هكا جماعة باش نكبسوا. كي نهبط هكا جماعة كبسوا، نوصلوا ان شاء الله ل 300,000 على الاقل، نوصلوا ل 300,000. ون خوا خوا في يوتيوب من فضلكم بارطاجيو لنا ال live. نظن ال live راهو مزيان في يوتيوب، كونفيرميو برك اللي راهو مليح. ما حبسش. ما طفى ما والو، ما فهمتش علاش الصورة حبست في يوتيوب. ما راهش الضوء. انا في يوتيوب رانا ملاح خويا، رانا فيه. signal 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 خويا العزيز في يوتيوب. signal قعرنا في. هذه تحوسوا عليها، حبسناه في اليوتيوب. دوك غدوه نتيليشارجيه منا ونحطه في اليوتيوب. اسمحوا لي، ها روح تشوف، ها روح تشوف الحاج بنونه واش صار. يلا قلنا نبداو على بركة الله. واش يقول هنا؟ عقد بيع أرض فلاحية، كريم الشرقاوي، سناء الشرقاوي، خولة الشرقاوي، لفائدة شركة طا. لمن الشركة هذه؟ بصفة بالنيابة شركة بزو، d'accord. لمن السيد هذا؟ السيد محمد ياسين المنصوري شرى قطعة أرض، d'accord. ياسين المنصوري، ها هو محمد ياسين المنصوري، d'accord. استنى تشوف، d'accord. التعيين طاطا طاطا. وين جات الارض هذه يا جماعة؟ وين جات الارض هذه؟ وين جات الارض؟ مرجع الملكية، استنى تشوف. سيد جليل، non مانيش sûr، بصح بانت لي في الدار البيضاء. المهم قدا قيمة الشركة، قيمة العقار، هاي قيمة العقار خويا، هاي خويا العزيز، هاي خاصنا نمشي نسورلينيكم. ها شتها خويا العزيز ولا ما شتهاش؟ محمد ياسين المنصوري في سنة 2022، العقار الأول شراه في نوفمبر، العقار الثاني شراه في 2022، اشترى ما يتجاوز 20 مليون درهم من العقارات. 20 مليون درهم في عام واحد، منين يجيب في الصوارد يا جماعة؟ شراء أرض فلاحية 300,000 درهم للهكتار الواحد. شرا عقد، شرا أرض تاع فلاحة. اقعد انت يا الكلب سب مالك وطيح له، اقعد اقعد. نزيدو خاوتي كي نهبط هكا من فضلكم شوية تكبيس برك نلحقوا ل 300,000، parce que على بالي كي تكون la fenêtre كبيرة من الفوق ما تقدروش. نزيدو ال fichier، نزيدو لكم. مازال المنصوري مازلنا ما دغناش خلاص، منصوري مازلنا خلاص. عقد بيع ارض فلاحية هذه ثاني وقتاه هذه يا جماعة. شوف بارطاجيو لنا جماعة، بارطاجيو لي انا، كبسوا لي دوك ما نعتلكمش انا تمس، استمتعتوا بزاف، قلت درتو استمتعتوا بزاف يا جماعة. بارطاجيو لحقونا ل 300,000 بارك الله فيكم. راني جاي نشرب مية برك، عطشت اصاحبي، عطشت les chiffres بزاف يا جماعة. و 2022 دار هاتشريك، ماشي ال hat-trick، super hat-trick في 2022. زدت لقيت درك ارض فلاحية هنا في 2022 يا جماعة، في قداه، في espace تاع قداه، espace تاع 14 يوم يا جماعة. وبنت الزوالي مسكين يبعثوها تنحي الفراس في اسبانيا ويقول لها هو غير يسلكوك مليح وما تسلكش مسكينه ويشبعوا فيها الكحالش. يلا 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 roule الحاج بنونه، روح roule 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 roule. شوفوا يا جماعة، هذه الارض اللي كنا نحكيو عليها قبيل، هذه الارض اللي كنا نحكيو عليها قبيل تاع سناء الشرقاوي وفلان الشرقاوي، هذه هي. شوفوا مليح la date تاعها 17 ولا 3. نهبطوا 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 نهبطوا. واش اللي شرا؟ شرا ارض فلاحية بقيمة 6 ملايين، اكثر من 6 ملايين درهم. هنا شرا من عند عبد الصادق بودال في نفس الفترة يا جماعة. شوف شوف في نفس الفترة، في نفس الفترة الشراء من عند الناس اخرين. ها بصح الخطرة هذه شرا ارض فلاحية من عند شكون؟ من عند الصادق بودال لفائدة محمد ياسين المنصوري. مانيش انا، هاي نفس l'adresse، واحد ما يكذب عليا. ها بيع ارض عارية مع بيع السيد بودال من جهة بمقتضى العقد الذي تحت ضمانات الواقعية والاكثر اتساعا، تعيين الملك المسمى افزوان كاين بين الويدان دائرة اقليم ازيلاس. وجات ازيلال يا جماعة، هذه وجات ازيلال المتكون، هذه جهة اكادير، هذه نظن جهة اكادير، مساحتها 57 ار و91 سنتيار، شرا 57 هكتار. مرجع الملكية ها هي باش ما تكذبوش، ما يقولكش محمد، ها السيد محمد ياسين المنصوري. d'accord. الثمن ما شراهاش غالية بزاف، هذه شراها غير ب 700 الف درهم. تسمى في شهر شرا عقارات ب 7 ملايين درهم في شهر، في شهر، في شهر. وانت اخويا العياشي والله راك واحل. في عام في سنة اشترى بأكثر، اسمع مليح، بأكثر من 7 ملايين، في ب 21 مليون اورو، 21 مليون درهم. نزيدو ولا نحبسو؟ والله يا خاوتي كاين بزاف، بصح تعبت، مخي وجعني، انا تعبت من العياشه هادي. وشي هو le 21 اكتوبر دار super hat-trick في 2020، ماشي super hat-trick، زاد شرا عقار واحد اخر ثاني في 2022. يا عمر راسك. زيدوا شوية محمود تا profitيت عليا، الجهد تاعي كامل خلصوا لي، بعد كيف نهضر انا كيطلع العياشي. والله يا خاوتي زدت لقيت عقار واحد اخر. اني علاه قلت لكم قبيلة جماعة، الناس اللي كانت معايا في ال groupe قلت لهم اقراو العقارات هادو باش كي يطلعوا تفهموا الموضوع. بانت لي واحد ما قرا العقار الاول الثاني تchoquاو بعد. شوف الفلوس لا كان فيه بزاف، لا كان فيه الفلوس بزاف يا جماعة. شرا box برك، هذا box، شرا box برك يا جماعة، في box ب 7000 حاجة قليله. لا لا، 2 ملايين درهم. واش لي appartement، شرا دار ب2 ملايين درهم وال box ب60,000 درهم، وانا قريت غير ال box. نزيدو خاوتي، نزيدو خاوتنا، ما نوصيكمش اجماعه. دقيقة برك، شوفوا يا جماعة، كي نشوفوا نقولوا ياسين المنصوري دار super hat-trick، دار super hat-trick. هذا le bien الاول وقتاش راه 27. Marquيو يا جماعة، marquيو يا جماعة. الناس اللي دير les captures، اللي كنحبوا يديروا la capture هذه يديروها، اين حنعاود فيها l'historique كامل. محمد ياسين المنصوري، محمد ياسين المنصوري في 2022 صرف ما يتجاوز 23 مليون درهم غير على العقارات والأراضي. اسمع معايا مليح. في 27 ديسمبر، 27 ديسمبر 2022 شرى عقار في مراكش بقيمة 7 ملايين درهم، وقبله ب 15 يوم، قبله ب 15 يوم بشهر كان اشترى أيضا عقار في الدار البيضاء بقيمة حوالي 7 ملايين درهم في 2022 فقط. وفي 2022 شرى أرض فلاحية على عائلة الشرقاوي، وأيضا في نفس الفترة شرى أرض فلاحية أيضا من عند الصادق بودال نواحي أزيلال. ولكن أيضا في 2022 أيضا سي محمد ياسين المنصوري اشترى شقة أيضا، نعم اشترى شقة في 2022 بقيمة 2 مليون أورو. المشتريات العقارات الخمسة هذه قيمتها أخي الجزائري أخي العياشي أيضا تتجاوز 24 مليون درهم، اللي هي 2.4 مليون، قداه 2.4 مليون دولار. وما زالوا عقارين ايضا ولا ثلاث عقارات تتجاوز قيمتهم 15 مليون درهم في سنة واحده، 35 مليون درهم. هادو هما الناس اللي يبعثوا في العياشه يجيو يسبوا الجزائريين، هادو هما الناس. ها هم خاوتي، هنا نهبطوا الى قيمة le bien immobilier، ولا هنا كاين le détail les charges. هاو هنا يتكلم pour l'appartement، بالنسبة للشقه، pour l'appartement l'objet du titre foncier numéro تاتا بقيمة 2 مليون و140 الف درهم، وال box اللي تحت اللي sûr حيديروا كراج فيه 4 mètres carrés. Bon، 2 متر على 2 متر ما تصلحش، ولكن بالك يديروا حاجة اخرى تاع stockage حوايج، 60 الف درهم، d'accord. شفت خويا، شفت خويا العياشي، الناس اللي يبعثوك تسب الجزائريين كيفاه؟ هادو هما خويا، هادو هما. ومازال ياسين المنصوري، ما زلت نزيد حتى نوصل 3 ملايين ونص، نعطيك الحقائق. من فضلكم خاوتنا كبسونا، من فضلكم مازالوا نزيدوا les deux derniers وحايد هادو في 2023. شفاو على بزو، هذيك الشركة بزو اللي شرا بها الارض، اللي شرا بها الارض قبيل، شفاو عليها، شرا بها ارض ب 7 ملايين درهم، زاد شرات في طنجه الخطرة هذه. تعيين العقار، شكون اللي شرا؟ شرات الانسة خديجة منصوري. قلت لكم اشفاو على هذه الخديجة منصوري، قلت لكم لا ما قلت لكمش، قلت لكم اشفاو على خديجة منصوري. ها واش شرات؟ تعيين عقار المكان المسمى الكتلة الحمراء اللي كاين باقليم العرائش. العرائش هذا طلع le nord، طلع le nord العرايش، normalement العرايش الفوق طلع لل nord، هذا كلا الاراضي اللي في ال nord. ها شرا شرا هكتار كامل. ها شحال؟ بكم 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 الثمن؟ 3 ملايين درهم خويا العياشي، 3 ملايين درهم. بارطاجيونا ال live خاوتنا، هاهم ما كثرش ما خاوتي والله تعبت. 3 ملايين درهم، ها 3 ملايين درهم. شكون؟ شحال ما يكذب عليك. ها وقتها la date، هاي la date le 23 جونفي، le 20 le 23 جونفي 2023. ويا ها خديجة منصوري اللي نعت لكم قبيل la pièce d'identité تاعها، هاي شركة بزو اسي، ها 3 ملايين درهم، الرسم العقاري 150 الف درهم، d'accord. قال le dernier document، le dernier fichier، عقد بيع، عقد بيع هذا ثاني في اكتوبر. Bon هذا في premier 11 افريل، بيع عقار من طرف السيد عمر. زيد bon هادو عائلة عمر الزرق بن السيد، لفائدة شكون؟ لفائدة شكون؟ الآنسة خديجة. خاوتي اللي تزوج خديجة هادي داير l'affaire، متمثلة من مسيرتها الوحيدة الشارعة هادي خديجة منصوري، داير l'affaire اللي تزوج هادي خديجة، داير l'affaire، داير l'affaire. الثامن هاك خويا. علاوة على ذلك وقع الاتفاق والتراضي على أن هذا البيع تتم مقابله ثمن إجمالي ونهائي محدد ب9 ملايين درهم. خوتي خلاص خلاص، أنا وجعني قلبي، أنا درت كيما هذاك تاع يا ربي خلاص خلاص، شتو هذاك تاع خلاص خلاص خلاص. أنا 9 ملايين درهم خويا، 9 ملايين درهم داها لك المنصوري في عام، ماشي في عام، في une période 35 مليون درهم. قيمة العقارات اللي شراهم المنصوري في سنتين فقط. 35 مليون درهم. فاك بلي في بلاصة العياشيه طلع لي قالها الاخر طلع لي الغاز. انا نخرج منها، انا نخرج نطلع خاوتي الجزائريين.